السلام عليكم. الضغط المنخفض او ضغط الدم المنخفض مشكله من المشاكل اللي بنشوفها عند ناس كتير جدا بيعانوا منها. هكلمك النهارده ان شاء الله عن الاعراض بتاعه الضغط الدم المنخفض ده وايه العلاج والحاجات اللي غيرها في يومي لتفادي انخفاض ضغط الدم. معاك دكتور احمد هشام، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا انزل اعمل لايك، وقف الفيديو كده، وقف لك الفيديو وانزل اعمل لايك وكمل الفيديو على رواقه عشان تعرف الاعراض وتعرف العلاج وتعرف تظبط يومك ازاي عشان لو ضغط الدم قل تعليه. شوف الانترو تعال بنتكلم عن كل الكلام ده. مبدئيا كتير من الناس مفكره ان ضغط الدم المنخفض ده شيء كويس. لا، ده الحمد لله انا ضغط دم قليل واطي الحمد لله. لا طبعا. ليه؟ لان كتير من الناس بتفتكر ان الضغط عنده الضغط يعني ضغط الدم عالي بالتالي لو واطي مفيش مشكله. لا، ضغط الدم المنخفض ممكن يكون من مسببات الوفاه، يعني ممكن ناس تموت نتيجه ضغط الدم المنخفض ده. فانت لازم تاخد بالك ان ضغط الدم ما يقلش. طيب اعرف ازاي؟ طبعا كده انت بتقيس الضغط ممكن بصوره اسبوعيه لو انت شباب وبتطمن على نفسك. الطبيعي 120 على 80، لو قل ل 90 على 60، الانقباضي ال 120 بقى 90 والانبساطي ال 80 بقى 60، فده معناه ان في حاجه نبدا نقلق منها، معناه ان ضغط الدم بدا يقل. طيب ايه الاعراض اللي انا بشوفها؟ مبدئيا بتبدا تحس بدوخه ودوار واغماء وفقدان في التركيز، انت مش مدرك باللي حواليك. ناس كبار السن بتبدا تحس معاهم بارتباك، مش مركزين اكتر، بالاضافه لتنفس سريع وضغط، تحس انه بينهج وبيماشي في الطبيعي خالص. النبض بيكون ضعيف وسريع في نفس الوقت. فكل دي مشاكل ممكن نشوفها مع الناس اللي بيبدا يحصل لهم انخفاض مفاجئ في ضغط الدم. طبعا لو الكلام ده حصل مره واحده كده، الاعراض اللي انا قلتها دي حصلت مره واحده بدون سبب، لا واستمرت شويه، على طول تتوجه للرعايه الطبيه او للدكتور علشان تحدد المشكله. ولو في مشكله تانية في العلاج هفهمك هيتم العلاج ازاي، تحاول تحلها في اسرع وقت. طيب جميل. زي ما انا قلت لك ان ضغط الدم 120 على 80، ولكنه مش دايما مثالي كده عند كل الناس. مش كل الناس الضغط الدم بتاعها 120 80، لا هو بيختلف على حسب وضعيه الجسم. فلو انت قاعد او نايم بتختلف من وضع الوضع، والتنفس ومستوى الاجهاد. فلو انت مثلا شغال ومتوتر او حاجه اكيد هتختلف عكس ما تكون مرتاح وقاعد في البيت. وبعض الادويه ووقت اليوم. فمثلا لو انت نايم بالليل او بالليل بيكون ضغط الدم اقل بكتير عما تصحى. اول ما تصحى من النوم ضغط الدم بيوصل درجه عاليه يعني. طيب ايه الحالات اللي بيكون معاها ضغط الدم مش هنقول طبيعي قوي، ولكن وارد ان يكون معاه ضغط الدم قليل؟ يعني في الاوقات دي ضغط الدم هيكون قليل فانا مش هقلق قوي. زي الحمل، فالحوامل متوقع ان يكون ضغط الدم عندهم قليل. مشاكل في القلب ومشاكل في الغدد الصماء، واحيانا الجفاف. فالجفاف بيخلي الجسم، اللي هو الناس اللي ما بتشربش ميه كتير، الناس اللي بيبقى جلدها ناشف معظم الوقت، كل دي حاجات تبان طبيعيه شويه ان ضغط الدم يكون منخفض معاها. ولو في مثلا عدوى شديده او مشاكل في الاكل بتاعك، نقص في الحديد، حمض الفوليك او فيتامين بي 12، كل دي حاجات نقصها من الجسم بيكون متوقع معاه انخفاض في ضغط الدم. طيب ايه عوامل الخطر او الريسك فاكتور او الحاجات اللي وجودها بيزود لي اصلا؟ يعني انا قلت لك الاسباب زي وضعيه الجسم وخلافه، قلت لك ايه الحاجات اللي ممكن تكون طبيعيه ولكن يكون معاها نقص برضه او ضغط دم منخفض. هقول لك بقى الحاجات اللي بتزود من احتماليه ان ضغط الدم يكون منخفض. زي السن، فالناس اللي فوق ال 65 سنه معرضين لانخفاض في ضغط الدم خاصه بعد الاكل. ليه؟ لان هم لما بياكلوا كميه كويسه يعني الدم بيتوجه للمعده، فلما يبدا الدم يمشي من الاطراف ويروح للمعده بس بيقل من باقي انحاء الجسم، وبالتالي يحصل له انخفاض في ضغط الدم، بالاضافه لبعض الامراض زي الشلل الرعاش والسكر. طيب جميل. ايه بقى العلاج وايه الحاجات اللي اعملها في يوم؟ مبدئيا لازم نركز على نقطتين. لو مفيش اعراض خالص او الاعراض خفيفه بتتساب، دي من غير علاج ولا حتى بتكشف، دي بتسيبها وبتمشي لوحدها لو مفيش اعراض وحاجه خفيفه. طيب لو في اعراض شديده شويه ولكنها ناتجه من مشكله تانية، ساعتها بنتوجه للدكتور. فمثلا لو بتاخد علاج او دواء لمرض معين والعلاج ده او الدواء ده من اعراضه الجانبيه انخفاض في ضغط الدم، فانت بتتابع مع الدكتور علشان يديك يا بديل، يا يغير لك الميعاد، يا يلغي لك الدواء لو مش محتاجه قوي علشان تتجنب انخفاض ضغط الدم. لو مفيش سبب وخفيف مش مهم، لو في سبب احنا بنعالج السبب. طيب لو مفيش سبب اصلا لانخفاض ضغط الدم وضغط الدم منخفض، ساعتها احنا بقى بنشتغل علشان نعلي ضغط الدم. طيب بنعليه ازاي؟
اولا زود ملح في اكلك، ولازم ناخد بالنا هنا ان كتير من الدكاتره لا تنصح نهائيا بانك تزود الملح، لان الملح في ناس بتسميه السم الابيض. ليه؟ لان مشاكله كتير. فاحنا هنحاول نزود الملح ولكن بحذر وتحت اشراف طبيب. بالاضافه ان الصوديوم، كلوريد الصوديوم الملح، الصوديوم الموجود في الملح بيسبب قصور في القلب. قصور، مش كسور، مش كسر، لا قصور، ان القلب ما بيشتغلش بكفاءة عالية. فاحنا لازم علشان نزود ملح يكون تحت اشراف طبيب وبطريقة مناسبة. ثانيا اشرب مية كتير. شرب المية مهم لانه بيزود ان الجسم ما يبقاش فيه مرحلة الجفاف، وبيزود السوائل في الجسم، وبالتالي يقلل لي او يعالج انخفاض ضغط الدم. بالاضافة انك تبدأ تلبس الشرابات الضيقة اللي كنا قلنا عنها في حلقة الدوالي، لان هي بتحفز الجسم او ان الدم اللي موجود في الرجلين يساعد الفينس ريتيرن، او يساعد ان الدم يرجع تاني للقلب علشان يبدا يتوزع على جميع انحاء الجسم. تقدر ترجع لحلقه الدوالي، اتكلمنا عن الستايل او اسلوب العلاج ده والتمارين اللي تعملها في حاله اصابتك بالدوالي، بالاضافه لبعض الادويه اللي بتكون طبعا تحت اشراف طبيب مش من دماغك. طيب تمام، ايه الحاجات بقى دي؟ حاجات قلنا شبه علاج. ايه الحاجات اللي انا اعملها في يومي؟ اولا اشرب ميه كتير وقلل الكحوليات، والكحوليات هنا زي الخمور وخلافه. طبعا ده حرام، الكحوليات والخمور حرام، وده سبب كافي انك ما تشربهاش اصلا. ولكني هضيف لك بقى عليها ان مش مجرد ان هي حرام، لا هي حرام وبتزود من الجفاف في الجسم، وبالتالي هيحصل لك انخفاض كبير في ضغط الدم. بالاضافه لما تيجي تقوم من النوم او من القعده ما تقومش مره واحده، ما تبقاش قاعد وتقوم تقف مره واحده، ما تبقاش نايم وتقوم تقف مره واحده، لا خد الموضوع على مراحل. نايم على ظهرك، ابدا اقعد نص قومه كده، نام نص نومه واسند على كوعك، وبعدين حاول تقعد على السرير. ما بين كل وضعيه والتانيه اثبت لك 30 ثانيه مثلا، نص دقيقه، وبعدين تغير الوضعيه، وبعدين تقعد، وبعدين 30 ثانيه، وبعدين تقوم تقف تسند على حاجه، وبعدين 30 ثانيه وتبدا تتحرك. بلاش تقوم بشكل مفاجئ. بالاضافه انك لما بتيجي تقعد تجنب الكروس ليج، عباره على انك بتربع رجليك وانت قاعد او بتحط رجل على رجل وانت قاعد. تجنب الوضعيتين دول. بالاضافه انك تاكل وجبات قليله من البروتينات والكارب. ازاي؟ تجنب الكارب الكبير. يعني ايه؟ تجنب الرز والبطاطس والمكرونه والعيش. ليه؟ لان دي حاجات لما بتروح للمعده بشكل، الجسم بيبدا يوجه الدم مباشره للمعده، وبالتالي الجسم بيفقد الدم اللي موجود في الجسم عشان يروح للمعده، فيحصل له انخفاض في ضغط الدم. فطبعا يفضل تاكل باعتدال. بالاضافه انك تشرب كوب او كوبايتين قهوه او شاي، وما تزودش. اشرب يا كوبايه يا كوبايتين بس، اكتر من كده الجسم هيبدا يفقد سوائل ويحصل له جفاف وضغط الدم ينخفض. كل حاجه على قدها مفيده، اكتر منها مضره. بالاضافه انك تمارس رياضه بانتظام، معاك من 30 ل 60 دقيقه في اليوم، من 30 ل 60 دقيقه تمارين. ده هيزود من معدل ضربات القلب بتاعك، وده شيء جيد جدا. بالاضافه انك هتعمل تمارين المقاومه او الجيم من 2 ل 3 مرات في الاسبوع. ولازم لازم لازم تاخد بالك انك ما تتمرنش في مكان حر او رطب، لان ده هيخليك تفقد سوائل اكتر، وبالتالي هيحصل لك مشاكل. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ما تنساش تدعمني باللايك، اللايك هو بمثابه شكرا اللي انت بتقدمه للمحتوى. انزل اعمل لايك طبعا ده اساسي، وما تنساش تتابعني على الانستجرام. شكرا جدا يعني على المتابعات دي. ولو وصلت لحد هنا انت من الناس العظماء اللي وصلوا لحد هنا، قول لي تحت كده في كومنت انا وصلت لاخر الفيديو. يعني عاوزين الناس اللي وصلت لاخر الفيديو دول من الابطال اللي بجد يستحقوا الدعم. بس كده، سلام عليكم.